كيفكم يا جواكر؟ احباب الله، اطفال الجنة، ابرياء الطفولة. شوفوا شو عم بيساووا، والله المشكلة انه نحن الابرياء ونحن اطفال ونحن طيور الجنة. انا لما كنت بعمر على هي البنت انا كنت اطلع صلي على السطوح. ليش؟ سألوني ليش؟ طب ليش؟ انا رح جاوبكم هلا. كنت فكر انه فوقي سقف بالبيت، الله ما بيشوفني اني عم بصلي، فاطلع صلي على السطوح، احمل السجادة الصلاة واحمل كذا وانت وكذا، تشوفني امي مثلا طالع على الدرج، قلت لي وين رايح؟ طالع صلي على السطوح، قلت لي ليه؟ لانه فوق الله بيشوفني، هون بالبيت الله ما بيشوفني، فوقنا سقف. لان قلت لي امي ايه تجذب علي كمان امي، تعمل لي ايه يلا روح كمل. انا هيك لما كنت بعمري. لك مو المشكلة، انه المشكلة انه عم عم بتغني بحرقة قلب يا اخي، بتحس عندها هموم براسها، حاطك جبال هموم على كتافها. طبعا هون امها مدري اختها مدري مين عم يصورها، فوقفت البنت ما بطلت تغني، يمكن مو حافظه الغنيه، فبتنط امها قومي لعن شرفك قومي بركي بتطلعي ترند، مثل هذيك البنت بركي بتطلعي ترند، يعني تجيبي لنا مصاري صار مشاهدات ومعجبين ومتابعين. الله يلعنك حماره، قومي قومي غني يلعنك كلبي. هذا هو الدعم الحقيقي اللي بخري. هات التليفون بسرعة. دخل طيزك. يلا صوروا بدنا نمشي. دخل طيزك، انا هتلك بوسه من طيزك شامي، هتلك بوسه من طيزك، بس من الفرقة اليمين مش من اليسار، انا بحب اليمين. يلا صوروا بدنا نمشي، يلا صوروا معه يلا. يلا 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 بسرعة. صوروا سامي. يلا يلا اوعى اوعى. يلا. هذاك اللي قاعد على الشمال صوروا صوروا بسرعة، صوروا مع طيزو من الفرقة اليمين، اليسار محجوزة لبكرة، ما فيكم تصوروا مع طيزو الفرقة اليسار، صوروا مع طيزو من الفرقة اليمين، الله يرضى عليك. ماذا لو عاد معتذرا؟ لك روح الله يردك، سبونج بوب انت بتحضر افلام كرتون يا عمو، شو جابك لهون لهالمطارح؟ يعني والله ما بعرف، انت سبونج بوب بتحبيه، ليكون عم تحكي عنه، عم بتغني المغنية لإله كمان. تشبه بسيط بعدين سبونج بوب. حلو جمهوري. قديش عمرك انت؟ 7. عمرك 7؟ طب ليش عم تبكي؟ بحياة الله وجهت عليكم الله، هدول احباب الله، طيور الجنة، ابرياء هدول والله نحن احباب الله، نحن اطفال الجنة، ارض اختي يا زلمة، شو مالكم؟ شو عم بيصير بالدنيا يا حبيبي؟ قلت شو العم؟ اوه.